خلقي وما عاد فيني اتحمل. لا خلينا، لا خلينا نروح نشوفها يا. طولوا بالكم يا رجال، طولوا بالكم. العقيد حذر انه ما حدا يتحرك اذا حدا غاب. يا اخي انا شغل بالي عليه، هي طلع الضوء لسه ما وصل. يا شباب العقيد حذر لحدا يتحرك. ها؟ السلام عليكم يا رجال. الحمد لله على سلامتك عقيد. الله يسلمكم يا رجال. وينك لهلا؟ انشغل بالنا عليك. لا ينشغل بالكم، بس كان في واحد عم يراقبني ولاطيني. شو هالحكي هذا؟ ايه والله مثل ما عم اقول لكم، بس انا اخذت كتف النهر مشان ما يعرف قرنتنا. وان شاء الله ضيعته. ضيعته، انا اللي ضيعته. امشوا لكم، امشوا. لا اله الا الله. والله يا عقيد صار الشغلة بدها حذر كثير. ها. لا حدا يعوز ولا فزكه. بلكي كانوا الفرنساوية؟ لا، الفرنساوي ما بيعمل هيك. الفرنساوي بيفوت علينا بفرد فوتة. مين فيكم العقيد؟ مور يا قبضاي، شو بدك؟ هن كلمتين وما في غيرهن، يا بتسلمنا اياه يا بيننا وبينكم البارودة. نحن نعرف انه هو معاكم هين ومتبعين اثره من زمان. وشو بدكم منه؟ نحن نريده وخلص. شوف يا عقيد، سلمونا فريد وراح نكف عنكم. ونحن من امتى كنا نسلم ضيوفنا؟ ولو عدماتنا ما بنسلمه. فريد واحد منا وعلى روحنا ما بيطلع من هون. حنا جايين نكسر الشر، ما بدنا دم بيننا وبينكم. اعطونا فريد. اسمعني منيح، تاخذ رجالك بتروح من هون بيكون احسن لك. شوف يا عقيد، هسا اذا رديتنا احنا مروحين، بس رح نرجع ونجيب كل رجال العشيرة. ها. اسمع لك قبضاي، طلع حواليك منيح هيك، هدول كلهم رجال بلدك، هدول كلهم سوريين، عم ترفع سلاحك عليهم. بدك يانا نقوص بعض؟ إيش كان بدك تقوص حدا شاني قدامك؟ قوصني، قوصني، بس يا عيب الشؤون، يا عيب الشؤون. بدك الناس تقول إنه السوري قتل السوري وترك الفرنساوي المحتل. يا حيف، يا حيف. ضبوا سلاحكم. هذا هون، هاي رقبتي وهي صدري. ثاركم مو مع رجال، ثاركم معي وأنا جاهز. وكله مشان شو؟ لأنه أخذ بنتكم على سنة الله ورسوله؟ لأنه النذل أخذها من غير شور أهلها. احنا أمرنا مع فريد، وإحنا مش قاصدينكم إلكم. احنا بدنا فريد وبدنا هند بعد، وحتى لو رحلتوا من هون وين ما كنتوا لاحقينكم. مو نحن اللي بنخاف وبنرحل. هلا روح عمي، روح، روح، الله ييسر لك. خذ رجالك وروح، وإن شاء الله ما بيصير لك الخير. روق أخي فريد، روق، كل شيء له حل، إن شاء الله ما بيصير لك الخير، أنت لا تعطي بالك. حملي صار ثقيل عليكم يا عقيد. لا تحكي هيك فريد، لا تحكي هيك. لا لا أخي فريد، لا، شو هالحكي هاد؟ اللي بيصير عليك بيصير علينا، وبهي الرقبة. شرفوا يا رجال، شرفوا يا رجال.